عامل ايه؟ هناكل جمبري مشوي النهارده. المرة اللي فاتت كان سمك. فيها الناس كلها فيها وفيها شو ما تقولش ان احنا ايه عايز هتوصلك قوي عشان انا هجي لك قريب توصلك بس هجيب 2 و2 3 4 وانت واحد هتوصلها لما اجي لك هتوصلها يا رواح شباب كام يا ابني؟ اللون هو ايه 120 جنيه 80 70 50 120 كيلو ونص من ده اهو كيلو ونص من ده روح لهم يلا بسرعه 30 ايه تاني